Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا فتح يس كاف فتح زك كاف standing فتح كا يزكى يا ذال فتحة يذال كاف فتحة ذك كاف فتحة ك يذك را ضم رو يذكر ميم دال ضم مد دال ثا فتحة دث ثا كسر في را ضم رو مدثر ميم زا ضم مز ميم فتح زم ميم كسر مي مزمي لام ضم لو مزمل عين لام كسر عين لام يا كسر لي يا كسر يي علي نون فتحان عليين عين لام كسر علام يا كسر لي يا واو ضم يو عليو نون فتحان عليون همزة نون كسرة إن نون لام فتحة نل لام فتحة لا إن ال ذال يا كسرة ذي نون فتحانة إن الذين همزة لام كسرة إلام لام فتحة لام فتحة لا إلا ذال يا كسر ذي نون فتحانة إلا الذين ميم نون كسر من شين را فتح شر را نون كسر رين نون فا فتح نف فا standing فتح فا من شر النف فا ثا standing فتحة ثا تا كسرتي من شر النفاثات فعين فتحة فعين ألف فتحة عا لام ضم ند لام كسر لي فعال لي ميم ألف فتحة ما فعال لما يا ضم يو يا كسر ري دال ضم دو يريد